السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات، معي من عبد الله. وسؤال هندسة، وهذا السؤال من ألمانيا. أوجد مساحة المظلل الأحمر. معنا هنا دائرة، موجود في الدائرة في الداخل نصف دائرة هنا باللون الأبيض أيضا، وموجود أو المظلل اللي باللون الأحمر هنا. المطلوب إيجاد مساحته. طب إيه اللي معلوم؟ اللي معلوم هنا ما عندنا 2 متر. هذه طول هذه القطعة من النقطة من مركز نصف الدائرة الصغير ام. هنا ده مركز الدائرة نصف الدائرة اللي أعلى هنا 2 متر، وعندك هنا في الأسفل هنا 4 متر. المطلوب إيجاد مساحة المظلل الأحمر. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك على بركة الله. نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة، لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة الهندسة المتميزة يجدها في قائمة تشغيل قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. نبدأ الفكرة. هنا طبيعي ان مساحة المظلل الاحمر ده مفروض بيساوي مساحة الدائرة كاملة، اللي هي الدائرة الكبيرة دي كلها، ناقص مساحة مين؟ نصف الدائرة اللي هي باللون الابيض ده، ناقص مساحة ايه؟ نصف الدائرة. يعني هنا ان مساحة المظلل ده هيكون مساحة الدائرة، نحن نعلم انه بيساوي الباي ار تربيع، ناقص هنا لان نصف دائرة فبالتالي هيكون نصف باي ار، بس نخلي دي ار سمول هنا تربيع نصف القطر. طيب الجزء ده اللي هو من هنا لهنا ده كل ده عبارة عن ايه؟ من هنا لهنا كل ده عبارة عن هنا هيكون ار، ده نصف القطر للدائرة كاملة، الدائرة الكبيرة ده. هنا المركز لنصف الدائرة اللي موجودة هنا، يعني إذا الجزء ده هيكون هنا R، وهنا الجزء ده نفس الشيء هيكون هنا أيضا R نصف القطر. طيب هنا عندنا لو جينا إن احنا نبتدي نوصل هنا، نصل الجزء ده بالمركز كده، ده عبارة عن إيه؟ أيضا ده نصف قطر للدائرة الكبيرة. تمام. طب تعالى اما نصل كمان هنا الجزء ده كده، هتلاحظ هنا اتكون لي هنا مثلث ايه؟ مثلث قائم الزاوية. لو احنا شايفين كده، ده المثلث اللي هنا ده مثلث قائم الايه؟ الزاوية، اللي انا هظلله هنا باللون الاصفر. هنا باللون الاصفر هنا ده مثلث قائم الزاوية كما نرى امامنا. مثلث هنا قائم الزاوية، هنا ار سمول ار كابيتال، لان ده نصف القطر الكبيرة وهنا ده الصغير. طيب والجزء اللي هنا من هنا لهنا، الجزء ده هيبقى عبارة عن ايه؟ ار ناقص 2. الجزء ده من هنا لهنا ار ناقص ايه؟ 2. ليه؟ لان الجزء ده الخارجي ده كل ده من هنا لهنا، الجزء ده عبارة عن هو كمان ده، لان ده المركز للدايرة الكبيرة، ده يعتبر ده ايه؟ ار. هنا الجزء ده الخارجي ده هنا كده لغاية هنا هو كمان ايه؟ ار. تمام. طب ليه ار ناقص 2؟ لان الجزء ده ب2، يبقى هنا ار ناقص 2، لان من هنا لهنا كان كلها ايه؟ ار. طب ده بالنسبه للدايره الصغيره ار سمول الجزء ده، يبقى برضو من هنا لهنا هنا كل لغايه الحته دي كلها هتكون ار ايه؟ ار سمول الجزء ده. هنا يبقى ده برضو ار ايه؟ سمول الجزء ده كاملا هنا. طب هنا تعالى نحسب بقى القطر الكبير للدايرة ده. القطر ده ازاي ان احنا نحسبه؟ القطر كل هذا القطر ده من اول هنا لهنا القطر، فهيكون معانا عبارة عن ايه؟ 2 فوق اهي، ادي 2 زائد الار، اللي ان الحتة دي كلها قلنا ان هي بايه؟ بار اهي. كل دي من هنا لهنا تعتبر ار، يبقى زائد الار زائد الاربعة اللي تحت دي اهي. كل ده بيساوي ايه؟ 2 ار القطر. طيب هنا يعني 6 زائد الار بتساوي 2 ار كابيتال. ومن هنا هنبتدي ناخد دي كده نظللها ونسيبها كده. هنا بقى في المثلث اللي باللون الاصفر ده بنركز فيه، طبعا ده مثلث قائم فهنشتغل ايه؟ فيثاغورس. فهيكون معانا هنا الار ناقص 2 الكل تربيع زائد الار سمول تربيع، ده بيساوي ار كابيتال تربيع.
طيب هنا عندنا بنحددها ايضا هنا من هذه المعادلة اللي احنا حددناها دي. ممكن نقول ايه هنا؟ عندك ان الار بتساوي ار سمول بتساوي 2 ار كابيتال ناقص كام؟ ناقص 6. يعني دي هنا وناخدها برضو هنا محددة عشان ايه؟ هنحسب الكلام ده كله. هنبتدي نعوض عن قيمة ار في المعادلة هنا اللي موجودة دي. فبالتالي هيكون معانا هنا الشكل ده ار ناقص 2 الكل تربيع زائد قيمة الار بقى اهي موجودة معانا، يبقى 2 ار ناقص الستة الكل ايه؟ تربيع. ده بيساوي هنا الار تربيع. فاحنا عوضنا عن قيمة الار في هذه ايه؟ المعادلة. نعوض تعويض، نعوض. وهنا هنبتدي نتذكر لو احنا معانا الاي ناقص البي الكل هنا تربيع، دي بتساوي ايه؟ بتساوي الاي تربيع ناقص 2 اي بي زائد البي تربيع. فنبتدي هنا نتعامل طبقا للكلام السابق. فهيكون معانا الار تربيع ناقص 4 ار زائد 4 ار تربيع ناقص 24 ار زائد 36 زائد 36 بيساوي ار تربيع. وهنا هبتدي ان انا اختصر التربيع، الار تربيع مع الار تربيع المتواجدة هنا. فهيكون معانا 4 ار تربيع اللي هي دي هنجيبها في الاول هنا، ناقص هنا 4 ار و4 وناقص 24 ار يعني ناقص 28 ار زائد هنا معانا 36 وكمان معانا في هنا في جزء في هنا 4 زائد هنا 4 موجود في 4 نسيناها واحنا بنشتغل. هنا في 4 فبالتالي هنا زائد بقى الأربعة اللي موجودة دي 4 أهي وال36 يبقى هيكون معاك هنا 40 بتساوي هنا الصفر. فبالتالي هتقسم على الأربعة فهيكون معاك الأربعة دي هتروح خلاص. يبقى هنا ار تربيع ناقص السبعة زائد العشرة بتساوي ايه؟ بتساوي الصفر. وهنا هيكون معاك طبعا موجود معانا ار واحد مضروبة في ار اتنين، دي بتساوي عددين نبحث عنهم. يعني اتنين في كام يدينا العشرة؟ اتنين يبقى بتساوي دي 10، يعني عبارة عن اتنين في كام؟ اتنين في 5. تمام. طب وهنا الار واحد زائد العددين بقى نجمعهم، ار اتنين بيساوي كام؟ بيساوي هنا السبعة. فبالتالي معناها اتنين زائد كام؟ اتنين زائد الخمسة بتعطي السبعة. يعني هنا معاك الار واحد هتساوي اتنين، وهنا ار اتنين هتساوي ممكن تكون الخمسة. فنبتدي ان احنا نبحث هل ان هي الصحيحة معانا. هنا عندك الار واحد باتنين والار طب كان معانا المعادلة اللي احنا كنا عاملينها اللي هي ار اللي هي دي المعادلة دي اهي هحددها باللون الاخضر اهي. هنبتدي ان احنا نكتبها هنا تاني اهي كده. الار بتساوي اتنين ار كابيتال ناقص الستة، المعادلة دي اللي هيحصل عملية تعويض من خلالها. فهيكون معانا الار واحد دي بتساوي هنا طبعا بس دي ار سمول هنا ار سمول. فبالتالي ار واحد في حالة لو كانت اتنين يبقى بتساوي الاتنين نضربها في اتنين ناقص الستة. اتنين في اتنين باربعة ناقص الستة هيطلع العدد بسالب اتنين. هذا طبعا بيكون مرفوض لان مفيش طول ضلع بيكون بالسالب. فبالتالي الار اتنين دي بتساوي الاتنين نضربها في الخمسة ناقص الستة. هنا اتنين في خمسة هنا اتنين في خمسة بعشرة ناقص الستة بتساوي الأربعة. فبالتالي الأربعة تمشي معانا. يعني إذا الآر هتكون بتساوي معانا الأربعة. الآر سمول بأربعة والآر كابيتال هتكون بخمسة. يعني دي تمشي معانا هنا وهنا الآر سمول تكون بأربعة. فبالتالي نرجع لمسألتنا. يبقى هنا ال A بتساوي الباي آر كابيتال تربيع يعني الخمسة هنا تربيع ناقص النص باي مضروبة في الار هنا 4 تربيع.
يعني هنا ال A بتساوي الباي مضروبة في ال25 ناقص هنا دي نص، دي 16 16 في نص يعني نصها، يبقى 8 الباي، هنا 8 باي. فبالتالي هتكون ال A بتساوي 25 باي ناقص ال8 باي. يبقى إذا هنا ال A المساحة المظلل الأحمر يعني بتساوي لما نطرحهم هيكون بتساوي 17 باي. يعني هنا المساحة تقريبا هتساوي هنا 53.4 متر مربع. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.